بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر. الله كبير. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. الله الله ممتاز مميز ما شاء الله مميز. زدنا. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. ايوه ما شاء الله. لا إله إلا الله اكبر. وحدوا. لا اله الا الله. ما شاء الله. ما شاء الله. والله أكبر. الله اكبر. والله أكبر. الله اكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. سبحان الله. احسنتم. لا بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ. الله تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ. حلاوة عذبة وجذابة رائعة مقام حرك ممتاز. لن يقرأ أمثال ذلك إلا أمثاله. ما شاء الله. صلي وسلم وبارك عليه. اقرأ. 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 اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. نعم سبحانك يا رب. اقرأ. اقرأ. الله. اقرأ. صلى الله على حبيبي. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. صلى الله على حبيبي. صلى الله على النبي. الله الله ما شاء الله. الله أكبر. الله الله
أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الله أكبر خلق الإنسان من علق نعم الله خلق الإنسان من علق اقرأ الله اقرأ الله اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أحسنت الله العظيم